سلام يا الامورات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا ça va. Alors انا راني ça va الحمد لله. توحشتكم بزاف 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 بزاف، ليكم وحشة كبيرة. Alors عندي بزاف ما حطيتلكمش فيديو، لا غالب كنت occupée شوية. Sinon اليوم راني رجعت لكم بهذوك les vidéos الشابين et tout. Bon، كنت ندير لكم هكا des mini vlogs، mais دوكا رجعت ندير لكم هكا الوصفات et tout مع رمضان راهو جاي وكامل. ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة ولهنا ان شاء الله يا ربي، ونبقاو ملمومين ومجموعين ان شاء الله يا ربي. Alors هنايا bon، هنايا رحنا لل supérette باش نقضوا لشهر رمضان ان شاء الله، هكا un peu partout شوية شويه. Mais سمحولي، واحد الغاشي دايما la semaine قبل التالي، قبل la semaine، plutôt سمانة قبل رمضان، دايما الغاشي بزاف بزاف بزاف، ماشي شويه. Bon، انا ما نكذبش عليكم، انا والله ما قدرت ندور في هذاك الغاشي، ما نجمتش. درت هكا شوية وخليتهم هما وانا خرجت برا، الله غالب. معاك شغل راني شوية عيانه شوية مريضه، راكم شايفين. المهم توحشتكم بزاف بزاف والله. كيفاش راكم مع رمضان؟ ما باقيلوش، باقي واحد اليومين ان شاء الله ربي يدخلوا علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. وهنايا القضيان اللي شريناه هكا شوية شويه، كيما على بالكم ال flan، la crème fraîche، les fromages، الديول، هذو هما الصوالح اللي نحتاجوهم beaucoup plus في رمضان. المهم والصح ماشي في الماكلة، الصح في الهنا، هذاك هو الصح. يا لو كان شوفوا كي تكونوا مجموعين وتكونوا في بالكم هانيين، هذاك هو الصح. ونوصيكم يا خاوتي، كي تدخلوا رمضان تدخلوا ما تكونش كاين هكا خصام بينكم وبين واحد، ولا تكونوا متضايقين مع كش واحد. يا لو كان هو مخسر معاكم، معليش اسمحوا من حقكم، هذاك النيف نحوه، فهمتوني؟ انا واحدة من الناس الحمد لله يا ربي، اعوذ بالله من كلمة انا، والله العظيم في حياتي ما رقدتش وانسان زعفان مني. كي نروح نحط راسي على المخدة نتفكر كاع واش درت في la journée تاعي، est-ce que عايبت واحد، est-ce que دقيت واحد، est-ce que زعفت واحد. امنوني والله كي نروح نهضر مع واحد ندير الف حساب والف تخمام، نقول لو كان نهضر حاجة ماشي مليحة، لو كان يزعف مني. انا كي يهضروا معايا شحال من واحد، كيما على بالكم حنايا مازلناش كبار، voilà، نفهموا بزاف حوايج. وكي يهضر معكم انسان تعرفوا est-ce que جاية من القلب، est-ce que راه يشر عليك، فهمتوني؟ شحال من واحد انايا يهضر معايا وعلى بالي بلي اني عارفه بلي راه عليا، mais normal ما نعمرش كامل راسي، parce que على بالي بلي كاين ربي سبحانه فوقنا، هو اللي يحاسب ماشي حنايا. على هذا هذيك واحد زعما راكم متضايقين معاه ولا بغات هو خسر معاكم ولا خطا عليكم ولا اي حاجة، نتوما روحوا طلبوا السماح. يا خويا رانا داخلين في رمضان، السمح بيناتنا. الا قبل اللهم بارك، ما قبلش تبقى فيه هو. المهم نتوما رمضان شهر في العام، شهر في العام برك. ربي سبحانه يتقبل أعمالنا، الحسنات تاعنا، كل حاجة اللي نديروها. على هذا الواحد الإنسان كي يدخل رمضان يدخل بالنية الصادقة والقلب الصافي، هذه هي. ونرجعوا هنايا المهم هدرت راني معمرة. هنايا نرجعوا لواش شرينا، وقلت لكم مشينا شوية شوية. Bon، هذوك les sachets هذوك تاع الجومبو بزاف شابين، au lieu اللي تشرو هذوك تاع الحب شرو هذوك بزاف هايلين، يعطيكم واحد البنه للماكله ولا اروع، بزاف شابه. شرينا ثاني هذاك الكاطو تاع le flan، المايونيز، هذا الطابع هذا تاع مقروط، شريناه ثاني باش نديرو به المقروط. المهم المزهر، هذا العفايس la moutarde اللي نحتاجوهم بزاف. وهذه هي. والشيرة غالية خاوتي والله العظيم، تروحوا وين تحطوا يديكم كيما نقولها تاكلكم النار، الله غالب. الزبيب surtout هذيك العينة، هذاك المشماش، والله كل شيء راه غالي. المهم شرينا شوية شوية. المهم الواحد قد ما يمشي اموره، كما عارفين رمضان الواحد يبدا صايم، من بعد كي يأذن يصلي ويحوس ياكل على وصح. مع النهار يا خوتي والله غير يطوى سبحان الله. هذه السمانه ما عرفتش كي قرب رمضان الى ما على باليش est-ce que غير حنايا ولا نتوما ثاني راه يحكمنا الجوع والنهار راه يطوال، ما عرفتش علاش والله العظيم. هذه هي حبيبتي، وغير بالعقل ودوقه دوقه كيما يقولها كل شيء يفوت. هذه هي. المهم قلت لكم شرينا قطايف ثاني، شرينا كامل شوية شوية. نتوما ثاني قولوا لي شنو التحضيرات اللي درتوهم، est-ce que كش ما شريتو، كش منا كش منا. المهم وكما على بالكم انايا وجدت هنايا طاجين الحلو، ما صورت لكمش بصح الفيديو الجاي ان شاء الله نصور لكم طاجين الحلو كيفاش جا، نصور لكم تاني كلش واش درنا. كيما هادو ديروهم في الاول تصيبوهم واجدين يومين قبل رمضان ولا نهار قبل رمضان، ماشي كيما كي ديروهم نهار الاول parce que تكونوا طيبوا تكونوا من هذه لهذه. انا طاجين الحلو دائما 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 عندي نهار قبل رمضان نطيبو ولا يومين قبل رمضان. Voilà تصيبوه واجد و même temps اذا يزيد يعقد يولي بزاف شباب. Voilà راني درت لكم الوصفة تاعو يجي بزاف شباب et tout. وإلا حبيتو نعاود لكم الوصفة normal y a pas de souci. Voilà وهنايا قلت لكم تشهيت البيمو. عندي بزاف ما كليتوش، alors هنا غير شريناه directement اكليت وحده. وهنايا رحت لكم الكوزينة واش كنا دايرين، كنا دايرين les frites شوية جلبانه الحشا تاعنا. وهنايا شرينا ال dinde. Voilà شرينا هنايا هذاك ال dinde. Alors واش درنا، صنعنا la marinade، قطعناه هكا petits dés صغير، كل واحد واش درناه. كاين اللي درناه خليناه des steaks، كاين اللي خليناه درناه هكا ودرنا له la marinade كي شغل اللي يزيد مع كي تخلوه في الفريجيدير كي تجبدو طيبوه يمد لكم واحد البنه. شفتوا حاجة كي تكونوا دايرينها la marinade في frigidaire، soit دجاج soit اي حاجة تعطي لكم بنه اكثر واكثر كي تكون هكاك. Alors هنايا ودرناهم في les porte-manger، وكاين اللي خليناهم هكاك قلت لكم des steaks، وكاين اللي خليناهم كيما نقولوا هكا كبار باش نديرهم هكا في ال four ولا حاجة. Voilà كل وحده وكيف، كل واحد وكيفاه، مع شوية دجاج شوية منا. كيما على بالكم اللحم راه غالي، هي كلشي راه غالي، الواحد يشري شوية شوية قيس قيس. ماشي لازم نطيبو باللحم، ماشي لازم نطيبو بالدجاج، راكم شايفين non ماشي لازم كل حي بالمقامه. المهم الصح في البنه، ديروا وحده جامبو نتوما كليتو، المهم تشبعوا وتصوموا رمضان الصحة والهنا، وتشرو هكا غير شوية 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 هكا dinde شوية دجاج شوية. Voilà هذه هي. احنا شرينا dinde والدجاج وهادو هما، واللحم نشروه للحريره. Voilà هكذايا قلت لكم هذه هي. وكل واحد وكيفاش عاداتهم وكل واحد وكيفاش. احنا ماناش من هذاك الجوغ اللي نوجدو قبل رمضان بسمانه ولا، ونحترم كل راي اي وحده، نحترم رايها، كل واحد وكيفاش. انا ما نقولكمش لا لا non، كل واحد وكيفاش يدير. انا قلت لكم انا منيش من هذاك الجوغ اللي نوجدو قبل رمضان، يومين قبل رمضان هكا نديرو هذوك نشرو هكا صوالح ولا نوجدوهم ونسقموهم في frigidaire. Voilà هنايا chapelure كنت كامل رحيتو، كانت جفنه معمره تاع الخبز اليابس، حكمت كامل ريحتها في ال hachoir هكا انا نرحيه رقيق باش يمد لكم بنه شابه، ماشي كيما ترحوه خشين. ودرت له هنايا شوية فلفل كحل شوية العكري باش يشد لكم مده طويلة، وديروا في porte-manger وخلوه. Voilà وهذوما les épices اللي شريناهم ثاني، كلش كل كاع les épices اللي نحتاجوهم شرينا كامل شوية شوية. هذه هي حبيباتي. وهنا هذا ال chapelure وريت لكم في ال porte-manger باش يبقى لكم un bon moment. Voilà وهنايا من الطياب من الكوزينة من المشتريات. هنايا l'anniversaire تاع خاوتي زوج، ربي يخليهم لي ويحفظهم لي ان شاء الله، يخليهم لي تاج فوق راسي. ان شاء الله ربي يعطيهم ما راهم متمنيين ان شاء الله يا ربي. Alors بيناتهم 3 ايام ولا 4 ايام على هذه واحد قرا على خوه. ودرنا لهم كيف كيف. جات بزاف هايلة، فاتت بزاف شابه، كنتم شايفين غير la tarte و jus حاجة خفيفة، l'essentiel صح في اللمة، هذاك هو الصح. voilà جات ولا اروع، بزاف شابه. درنا لهم هكا des cadeaux شوية شوية كيما على بالكم، وفاتت هايلة. ربي يطول في عمرهم ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يعطيهم ما راهم متمنين، ان شاء الله النجاح ثم النجاح ان شاء الله. يبعد عليهم هذا الحرام ان شاء الله يا ربي، الخاوتي والخاوتكم كامل. هذا هو الصح، هذه هي. هنايا قطعوا la tarte شوية شوية، كلينا شوية شوية parce que كنا متعشين وكامل. المهم ذقنا هكا شوية شوية. وهذه يا حبيباتي هنايا تاني كنت نوريكم كيفاش جاية. وهنايا كنت نوريكم في les cadeaux واش درنا لهم. bon ما فتحوا، ما وريت لكمش واش داخلهم، وريت لكم غير كيفاش مغلفين. انا هنايا قلت لهم كي شافوها هكا طويلة قالوا لي واش جبتينا ايفون. bon هذه هي، درنا لهم كاع اللي يليق. voilà ماشي حاجة غالية ماشي حاجة رخيصة، شوية شوية. المهم فرحوا بهم بزاف بزاف، والمهم فاتت روعه، فاتت هايلة. هذه هي، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. وهنايا هذا ال fromage râpé اللي شريناه سموه ماريو بيتزا. voilà هذا شرينا وحده كبيرة. وانايا قبل رمضان واش ندير، ما نخليهش هكا، نسكر فجو كامل كامل، نرابيه ونديرو في les sachets. voilà نرابيه ونديرو هكا في ساشيات هذو البيضين، ونديرو في الفريجيدير، نديرو في ال congélateur. كل ما نحتاجوه نجبدو هكا، يقعد لكم مده طويلة وما يخسرش. parce que كون تخلوه كيما راه، كل ما تنحو شوية خطرات تخلوه مفتوح، خطرات هذيك داك ال papier film يتقطع، كل خطره كيفاش. بصح كي ديروه هكا تجبدوا ال quantité هذه، تجبدوا sachet كامل وتيتيليزوها. الا احتاجيتو تجبدوا sachet واحدة اخرى، الا كفاتكم هذاك هو، ماشي كيما ضلوا تجبدوا. انا هكا هذه هي الطريقة تاعي، وراح تفيدكم بزاف، على بالي بلي كنت تسيوها راح تعجبكم. voilà وهنايا هذا السيجار اللي درناه بالديول باش للقهوة تاع رمضان، عمرناه بالكاوكاويتو. voilà واستناوني في الفيديو الجاي نحط لكم السيجار كيفاش جا، طاجين الحلو، واحد الكاطو بزاف هايل ومعسل تصيبوه في رمضان. وكم لحقنا la fin تاع الفيديو، خلوا لي j'aime و commentaire شباب كيما نتوما، نحبكم نموت عليكم. bye bye.